السلام عليكم، مرحبا بكم مع فيديو جديد ان شاء الله، ومع وصفه جديدة ومع شهيوات زويده. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم الغريبة البلدية. غريبة كتجي غزاله مشقة وما فيهاش شي مواد زعما ماشي تما. المهم نتمنى يعجبكم هذا الفيديو. نبداو على بركة الله، بسم الله. انا غادي ندير العبار كبير، وفي صندوق الوصف غادي ندير لكم نصف العبار. نبداو على بركة الله. عندنا هنايا كيلو ديال الطحين، طحين فرص مزيان. نزيدو عليه جوج كيسان ديال سنيده. انا غادي نديرها في العجانه، الا ما عندكمش العجانه غادي تعجنوها في قصريه. عندي كاس ديال الزنجلان، انا بعدا راه كنصهدو شي شوية، ما كنخليهش يخضر، وكنضرب له كندير له واحد نص تهرميشه كما كيقولوا، راه ماشي بزاف مهرمشه، وليني مصهده باش كيجي زويون. عندي كاس ديال اللوز بقشورو حتى هو مصهده وطحناه، ماشي طحين بزاف مهرمش. هانتوما شوفوا كي كيبان. انا دايرة واحد الرشيشه ديال الملحة، ندير كاع الخليط كله. وعندي جوج كيسان ديال الزيت. الكاس الاول، الكاس الثاني. هاد المقادير كلها غادي نخلطها بعدياتهم. وعاد عندي الزبدة، عندي 250 غرام رابعه. انا درت هادشي كلشي في الخلاط وغادي تشوفوا كي غادي تجي. هنايا الخميره، ثلاثة الباكيات ديال الخميره. زدت هنايا قلت لكم ثلاثة الباكيات ديال الخميره. وهنايا عندي واحد طريف ديال المعجونه، تقريبا شي 2 غرام حتى 3 غرام خميره د الخبز. ها نتوما انا كنديرها، ها هي. ايوا غادي نخلي كلشي يتدلك وغادي نرجع لكم من بعد ان شاء الله. راه تقريبا 10 دقائق هي كطحن وكنتحا شوية وكتخدم. ها نتوما ملي كتولي العجينة صافي. بغيتو تخدموا بها دابا غتخدموا بها، بغيتو تخليوها ترتاح شوية عاد تخدموا، لكم الاختيار. ها هي المهم ها هي الدلكات. العجينة ها هي ديال الغريبة، انا خويتها هنايا، قبضت عاوتاني جمعتها هكا بيديا باش كنجمعها وكندير كويرات. انا كنكور وهو يطفى لي التليفون. المهم كندير كويره، انا شوفوا نتوما القياس اللي بغيتو. انا خديت تقريبا 30 غرام، وانتم عاوتاني عينكم ميزانكم. كنكوروها كويره، كنبركي واحد شوية وكنحطوه. انا راه بديت هانتوما حدايا الميزان كنعبر، انا حتى تنعبر كلشي عاد كنجلس نكورها. داكشي علاش انا دابا عي كنوريكم. قديوها بيديكم هكا، كويره كتجي مزيانه. انا هادي 30، بغيتو ديروا 25 ديروا. نبقى نكمل تنكمل عليه هاد المقله وعاد ندخلها الفران يكون سخون والعافية كتكون فوق منها. طياب الغريبة كتعرفوا طياب الغريبة كي كيكون تتشق عاوتاني عاد كنطلعوها للفوق. انا عندي ديال الغاز كنديرها لتحت والعافية فوق منها، ومني كتشق عاد كنطلعها للفوق. المقله الاولى هي وجدتها، دابا غادي راه الفران كيسخن مزيان وغادي ندخلها وغادي نديرها تحت لتحت انا عندي والعافية فوق منها. كتعرفوا الطياب الغريبة كي كيكون العافية فوق منها باش كتشق. ها هي ملي غادي طيب غادي نوريها لكم كي جات ان شاء الله. الغريبة ديالنا هي وجدت المقله الاولى، هي طيبتها. هانتوما راه ماشي بيضة، هي راه غير مع الضو، ممكن تشوفوا واحد اللوين خرجت فيه غزال من داكشي مع الضو والاناره كتبانش هكاك غزاله، جات مشقة والمقادير مضبوطة. نتمنى والله يعجبكم الفيديو وتعجبكم المقادير وتبعوها من الاول حتى الاخر، وما تنساونيش في اللايكات وبارطاجيو مع الاهل والاحباب ديالكم. واللي اول مرة كتشوف القناة ديالي كنقول لها مرحبا بك، شاركي في القناة فضلا وليس امرا، وشكرا لكم. انا غادي نخليها دابا تتبرد تيطيبوا الاخرين وعاد نوريها لكم صحن التقديم. دابا خصني هي دابا سخونة، خصنيش نقيسها تتبرد.